قولني عاوني عاوني عاوني. عاوني على الحاج سعيد اخويا، شنو نقول لك اخويا؟ بصح كثرت عليا بالبزاف صديقي. عاوني نشري خبز، عاوني نجيبني حليب، عاوني تجيبني électricité، عاوني تجيبني ماء، عاوني تجيبني غاز. على ديرني هكا؟ اسمع لي يا سعيد، انا مغبون مولا وليدات، والله غالب ما عنديش، انا نطلب ما نخونش انا، فهمت؟ انا شو نقول لك، لا تصيبني حل عمرك. نطلب ان شاء الله يعطوني خدمة مليحة، راني نخدم خاطر نحرش مع هادو. Normalement يعطوك تخدم directeur ولا PDG تاع الشركة. صح، لا هذه مليحة تاع PDG. مليحة. البارح شفت عندك قوة مليون في الجيب نتاعك، اليوم تقول لي ما عنديش. مليون نتاعي هذيك امانه عطاوها لي تاع واحد جنازه مساكين، عطيتها لهم. دايرين فيها عطاك يعني ديروا لك انت، ديروا فيك الثقة. لا يديروا فيها الثقة، تبغي نحلف لك نحلف لك سعيد. Non. ايوا حق الملح اللي كليناه بيناتنا. راك ديرني ملح كلينا ما ناكلوا الغاز. لا هاو نقلوا فيه. شوف هالخطره سلفني. احكموا. واش دارنا؟ واش دارنا؟ احكموا احكموا، جيبوا جيبوا، والله طيحوا في الارض، طيحوا في الارض، طيحوا في الارض، طيحوها. الحاج سلمك بلا الحاج بالعقل، اسكت، دور منها دور منها. ما درت والو الحاج. سرقتي الستيرنه تاع الماء. لا الحاج انت ما كنفهمك. ما تفهمني ما والو. السيدي دور هكا. اربط اربط. لا سعيد سرق لي الستيرنه تاع الماء وباعها، باعها بمليون، دفقت نحيتها من سطح، بعتها مليون و200، مليون و200 باعها. ارجو كان ارجو ارجو ارجو، ما تخافوش. قلت لي مليون تاع الجنازة. عادي اسمع لي كذبتها، ما كنتش اللي كذب معاك. لا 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 كتفو كتفو، والله ما هو رايح منها. ارجو كان ارجو كان، والله غير نحيدك نحيدك، والله غير يتيم ما عندي لا مال ابويا. والله غير جيب لي يدك، جيب لي يدك. كتفو. علاه ما تخدمش، علاه ما تخدمش؟ دبر لي خدمة الحاج. علاه ما تخدمش؟ يعطيك اللي غادي ندخلك بويا. جيب لي يدك، جيب لي يدك، جيب لي يدك، جيب لي يدك، خليه، جيب لي يدك. قال لي ندخلك في PDG. طلعوا. قال لي ندخلك في PDG. طلعوا لي فوق. ردهم لك كاع الحاج. طلعوا لي. الحاج اسكت. والله غير اللي فريك. اقعد تاع راسي. ها شفت الشر هكذا، تقعد ثم تقعد ثم يا وغال. لا رجعت لي السيتيرنا تاع الماء، انت تكلخ لي تدي لي السيتيرنا تاع الماء تبيعها مليون و200، والله ماك خارج منها. ها الحاج اسمح لي، الله يرحم بوك. نيش الله غالب، تعرف بلي انا يتيم وعندي وليدات. انا ثاني يتيم، ما لقيت ما نوكلهم. توكلهم السيتيرنا تاعي، تبيع يعني شاريها يا قدور وليدي. علاه يعني كانت الفوق تطلق عليا الماء ونحوس شكون داها، شكون ضربني، شكون ضربني، جيت انت ضربتني في الليل. ها اسمح لي على الحاج، ها غير بشوية نتفاهموا. انا كنت نبيع الماء حلو. فهمت؟ ايه بعقلك بعقلك. عندك ولدك راه يزقي عليا انت ما يتزقي. بعقلك قلت لك ريح ثم. هضر مع ولدك. شكون؟ هذاك الصغير هذاك. ما عندي حتى ولد، واش بيك؟ ايوا قلت انا نبيع الماء حلو. والسيتيرنا خليتها عند الباب. ايه قلت الغدوه نعمرها، ما لقيتهاش طارت. ارواح يا سيدي، يدخل يدخل يا سيدي، انا سمعناك عام 100 عام. حاج الاخضر هاني هنا حاج. السلامة. سلمك. واش راك؟ واش راك؟ الحاج والله غير قطعوا لنا électricité. ولا انا قطعتك électricité ثاني. ماشي قال لك كي ضرب الريح منا قطعوا الخيط الكبير. خيط الكبير قال لك راح و électricité ما تجيش 15 يوم، كل واحد يتدبر على روحه. مانيش انا الشاف تاع الماتش وين نشوفه يا روح للسطاد. نروح اسبانيا بارسا ريال. روح لاسبانيا وما تشوفش البارسا انت، لا تشوف البارسا طلقني عندي العرف. ها؟ طلقني عندي العرف. عندك العرسه؟ على العرف ولد عمي يخدم في électricité. امشي امشي اسكت اسكت، بلع هذاك الغام تاعك. ولد عمك يسرق في électricité. صح نقول غير الحاج. عندك سردوك مبرونزي. واه يهدر. لا هذا قدور. تشبه للسرادق قدور. يشبه له يا الحاج. والله ماك خارج منا راني نقول لك. انا في السجن الحاج. براسي دي الله ما نعاود. اسكت سرق لي السيتيرنا تاع الماء. ها يا الحاج مسكين والله غير مولا وليدات يا الحاج، خليه يخرج. تخش في بلاصتو. لا لا حاج تخش في بلاصتو. والله ما نقدر. تدخل في بلاصتو. نروح الحاج خلاص. لا لا غادك بوليدات. ما غادنيش فوق. ندخلك في راك ثاني تشبه له، راك ماكش بعيد على السردوك تاعك. نروح الحاج نروح. انت راك بعيد على السردوك تاعو. نروح نبيض برا الحاج. روح بيض برا، روح امشي. يشبه لي الحاج بصح. غاضو. غادك تدخل في بلاصتو. بكري كان يسرق معايا الحاج. bronzé. الحاج. فكرون ثاني. بكري هذاك كان يسرق معايا. ها؟ كان يسرق معايا. اسكت. الحاج ما كانش كاع la grâce. اسكت. ماشي عندي électricité هكذا. ان شاء الله يا ربي يطلقوه. نوضوا ليه نوضوا ليه كلوا كلوا. هذه voilà ترى حاجة دير كيما هما. والله غير تولي كيما هيا تصرى فيها حاجة تموت والله ماك خارج منه. طيب هاني نقول لك توشيني وحده. طيب زيد اسرق زيد اسرق والله نعذبك هنا. ما نزيدش يا سيدي قلت لك برا سيدي. هنا تقعد وتشوف في الليل. في النهار راهي مليحة بصح تشوف في الليل ثم واحد الحيات يخرجوا. واعرين الحاج. والله راني قلت لك. ايوا خليني هنا الحاج. تقعد ثم حيات يخرجوا عليك والله ماك سالك على خير. حمو هذيك الحاج. صدق عليك. روحي لي. انا عندي حد الحاج ما نشوفكش. يا ربي يا مو مليح. واش حسن؟ صح عادل. واش راك دير هنا مصبانه نحوس عليك سطوحات قاعد حوست واش راك دير واش راك دير؟ راني نخدم parabole شبيك. تخدم parabole و électricité ما كاش. ايه ومن بعدك انا توالفت نخدم بلا électricité. يسمى انني حاب نشوف ماتش نشوف ماتش صباح يسمى غدوه نشوفه هكذا. انت خير من الالمان. الالمان قعدوا 50 سنة ما عندهمش électricité داروا يوم بلا ضو وعاشوا bien كاع. اي سما كان حاب نشوف بارسا ريال نشوفها غدوه ان شاء الله هكذا حبيت تاعي. jamais كاش électricité راهم قطعوا الخيط الكبير ماهيش كاينه électricité في الحومه كاع. واش راك دير في ال parabole هذا؟ لا ما عنده حتى معنى. باش كي تجي électricité نشوف direct. déjà انا راني نشوف في الماتش هاي خاطر اسبانيا يتبان لي من او كريستيانو او دريبلا الفيس. زيد شوف هكذا شوف هكذا راحت لافا راحت والو. ضربت في ال barre ما ماركاش. زيد شوف هكذا. خلينا حسن خلينا من هذا التقربيع تاعك كي تولي électricité سيقم parabole. ما نقدرش والفت انا بلا ضو électricité ما كاش حياتي كاع وانا نحلم ب électricité ما كاش. راني هنايا باش نحس روحي باللي عندنا électricité في الدار. تسمى كي نشوف parabole انا نخدم به نحس تحت كاين électricité. حسن حسن ريق la tête شوية معوجة. وين راهي؟ وهكذا مليحة. شوف هكذا. لا حول ولا قوة الا بالله. يحسدوك حتى في ال parabole. نهضر باش نعرفك هضر معايا بالسردوكيه. قوت. ايوا. وراي وراي يبدا وراي. وتقوت. قوت. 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 انت واش داك حتى يحوس عليك حتى وليت سردوك. هيا روح روح اصبر. ادخل معاه. الحاج علاه الحاج. ادخل معاه. الحاج علاه. ادخل معاه. ما نعرفش. لا تقعدوا. علاه الحاج. والله العظيم غير هنا تقعدوا. ها شفت زدت حصلت بيها صاحبي انا كنت خارج la grâce. انا نقول لك ما فيها والو طلعني به طلعني فوق ديرلي grimper après كوبيني خيط هكا منا après الاخر من هنا ديرني plus moins دخلني électricité لدارك après من دارك تعطيني électricité لداري بيوصل لينا عليه. خويا السعيد قصدك انا نطلع في ال poteau هذا وندير لك électricité؟ مهبول انت. اول حاجة risque تاع الموت، ثاني حاجة هذه سرقه. Mais non c'est pas du vol. هذا انا كيما نقولوا حنا نسلفوا على الدولة électricité بلا ما نقولوا له. وزيد امي تجي électricité كاع شي يجي صح؟ امي تجينا الماء Non امي تجينا الغاز. بصح السعيد و risque يحكموني انا الفوق يديوني مسلسل اخويا. Non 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 يحكموك ils sont obligés يحبطوك ما يحكموكش الفوق. يا سعيد خويا هي سرقه هذه سرقه صح. ماشي سرقه يا قرب بوزكاره راني برك انا نسلك فيك انت باش ديرني électricité. او هما دونا électricité دونا الماء دونا رحمه ربي وزدني رمضان ما ديرنيش تشوفني تلفزيون. وعلاه ما نديرلكش direct للدار تاعك؟ لازم ندير داري انا. Non après لو كان يفيقوني ما كاش كيف نقول لهم ماشي انا. ومعنى انت كي ديرني هكا poteau ديرني خيط للدار après من دارك تعطيني خيط لداري تعتبر صدقه يعني c'est pas de سرقه يعني الصدقة تمحي السرقة. شوف خويا سعيد نطلع بصح كون يحكموني الفوق دبر راسك. انا نقول لك يحكموني الفوق دبر راسك. اتكل على ربي اطلع برك اسمع ربي يعاونك. هاو جاي سي الوزير سيدي. نستقبلوه بالبادن والغاز والشماعه. على اخر. سؤال واحد. نجم ندير suicider. معك. لا لا، ما ديرش suicider ما والو، خليه يجي نتبشروا به. مرحبا مرحبا سيدي الوزير. الله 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 الله. ربي يعيشك، ربي يعيشك والله. مرحبا بك سيدي الوزير، مرحبا بك في الدوار الله تاعنا. يخليكم، الله يخليكم، الله مرحبا يخليكم. بك في الدوار الله يخليكم. تاعنا. والله فرحتوني. ومادام جيتنا انت وزير الطاقه، الله الله، والمناجم، ربي تلاقيناك بالغاز والشمع. والبادن والشمع باش تشوف الشعب تاعك كيفاش راه عايش بالخير. ما والله حبيناش نقول نتلاقاوك بالطبل والزنادر والزرنه، تلاقيناك بالمعاناة تاعنا. او الدوار كل سيد الوزير راهو مقرع الغاز والشمع وال électricité، ورمضان يا رمضان. ها والدوار تاعك كيفاش راه وانا عايش. نقول لك يا سي وزير، يعني نتاع نحبوك بزاف، جبنا لك les bougies baïonnettes. voilà. شافي. كثر خيركم كثر. راني عن بالي يعني مسوحي بكم، عن بالي المعاناة تاعكم depuis 50 ans، انتم تعانيوا 50 سنه، ما نسيناكمش. 50 سنة احنا. ما نسيناكمش. 50 سنة سيد الوزير، 50 سنة احنا ووالدينا من قبل من الاستعمار ما دخلش électricité لهذا الدوار هذا. انا تعالى تفكرناكم ان شاء الله راح ندخلوا. والغاز ما كانش. راح ندخلوا الغاز. سقسيك يا سي الوزير، سقسيك برك، اسمح لي، انا مواطن بسيط. دوك الغاز حنا ما عندناش هنا. نعم. وانتم دايرين، حنا الدوار هذا تاع ولاد موسى ما عندناش الغاز. نعم. وانتم دايرين tuyau رايح للدوار تاع ولاد موسى تاع اسبانيا. كيف؟ فهمني يا الوزير. لا، احنا قلنا بالعقل الساحة نسرفيو الغاز البرانيه، عيبه البرانيه. احنا من بعد احنا ندبروا ريساننا. قلنا احنا والماء ما في حنا. عندناش. الماء نجيبوه جاي. بعيد. الماء والغاز راح يولي بالويفي. سيد الوزير، سيد الوزير. راح يولي بالويفي. تسمى الغاز بالويفي. انا معي الوزير، كي مع تعود الوزير. عندك الغاز الوزير معك بالويفي الصحافة. حب يقول قادر تشعلني الفرن غير وين كاين la connexion. يعطيك الصحة، كيما الطابونة دي تمشي بلا قرعة تاع غاز. سيد الوزير، سيد الوزير. نعم. احنا مجتمع مدني سيد الوزير، احنا نطالبوا دوك هذيك باش دخلنا دوك هذيك électricité، كرهنا انا نقراو بالشمع في ان المسيد. شاء الله، ان شاء الله، ان شاء لا، لا. الله. سيد الوزير، نحكي لك. احكي احكي يا قدور. قعدت سيمانه قابضيني جدرميه. نعم. خاصك وليت نقلع الحطب. نعم، كيف كمل نعم، نعم، نعم. ما راناش نخدموا. انا ما نسيناكمش. وراني نتعلم. انا ما نسيناكمش، انا لاتيين برك عندنا امور كبيرة دوك ياسر. سيد الوزير كي جيت تزورنا علاش؟ إيه، درك احنا جينا باش واش تقولنا؟ باش نطمنكم. بدلونا، ترحلونا. لا، لا. تدونا وين كاين الغاز. لا لا، كاين لا، لا. الضوء الحاج. احنا ان شاء الله كاين، راح نجيبوا لكم، راح نعقبوا لكم الغاز. رايحين هذا وين مشروع؟ وان شاء الله électricité. électricité راهي كاينه. راح électricité تاع البوطوات هذايا راح تعود بالطاقة الشمسيه، وقاعد نخموا على الطاقة القمريه. معالي الوزير، سؤال. نشعلوا الشمس ونسكنوا الشمس. معالي الوزير، سؤال. في الشتاء القرعة تاع قد 50000 ولا قد 100000 القرعه. ما تعودش تحكم. ما عندناش، ولينا نحكموا من الغابه. بصح نروحوا المشكلة الغابة وهنا مع يحكموا الوزير الجدرمية. معك الصحافة وقال لك الاخ هنا في ولاد موسى القرعه. نعم. بصح انا نشوف على هذا الدوار، انا نشوفوا في حاسي مسعود، حاسي رمل، الثورة تاع الجزائر كامل، الثروة تاع الجزائر كاع تما ما عندهم ni gaz ni électricité. على بالك هي تما ما سيد فراتش. الوزير، كيفاش خليني نتكلم تفروها مع سيد الوزير. وال problème وراه كاع، شوف سوناطراك. شوف ال problème وراه. سوناطراك حاسي وراهو مسعود. الحل. احنا دركا قلنا نتلتاو بالناس البرانيه اللي الناس بردت ليه. يا اخي رانا مستقلين سيد الوزير، علاه نقولوا راه الشعب مستقل، شعب مستقل عنده carte d'identité مكتوب فيها شعبي مستقل. هاد البلاد حاربوا عليها ناس، خرجوا فرنسا، خرجوا فرنسا باش تدخل لنا électricité ودخل الغاز. سبحان الله، في الجبل كانت électricité. ما كان ورانا مستقلين. سيد الوزير، سيد الوزير، نقول لك حاجه، انا ملي زدت عندي 30 سنه، ملي زدت. هضروا بالعقل يا جماعه، هضروا بالعقل، خلي كل واحد يعبر. الوزير راه هنا باش يسمعنا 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 ويروح. في 60 ضربوني برصاصه، الله يخلط على الحاج، رفدني على كتفه وجابني هنا في الضبوه. سي الوزير، سي الوزير، سي الوزير، وزير الطاقه. سي الوزير، وزير الطاقه، نقول لك حاجة برك. انا ملي زدت عندي 30 سنة وانا بردان، jamais طفيت. سي الوزير، تحبوا نولوا العوايد، تحبوا نولوا العوايد، تحبوا نحبسوا ال compteur تاع électricité بالبرا، حبيتونا نولوا هكا. طرحت على القضية تاع البرد هذه، وطرحت على القضية تاع les couettes وتاع الزور. واش بربي ان شاء الله كل مواطن عنده حق في 10 نعم نعم. 10 كواتات. ادري قلنا وزير الطاقة يعني تاع الطاقة تاع الطواقي تاع ماش. لا هذا تاع هذا اللي حاكم نتاع الغاز وال électricité. وكان قلت لي مع الاول حاكم الغاز حاكم ال électricité، وكان قلت لي في الاول نجي نهضر معاك direct، ما تمسنيش رحم باباك. ها خليه انا عندي الوزير تاعو، نهضر مع الوزير، خليه يهضر معاه. انا قدام الناس عندك électricité في دارك؟ bien sûr عندي. عندنا électricité في دارنا؟ ما عندناش. عندك الغاز في دارك؟ bien sûr عندي. ما عندناش. عندك la piscine؟ نقول لك واش عندهم هما. انا شفت خطره دخلت عند واحد مسؤول كبير بلا ما نقول اسمه، يا يديروا هكا تشعل الضوء. عندك انت هذه؟ حنا كي نديروا هكا يروح الضوء، حنا نصفقوا يروح الضوء، هما دير هكذا يشعل الضوء. عندهم لامبه، عندهم lustre كبيرة ودويره هكذا تنقص électricité. حنا عندنا خيط في خيط يا ودي، راهم عايشين وحنا رانا طايشين. خلينا ما عندنا ما نصبروا سيد الوزير، خلاص عيينا. نقول لك سيد الوزير دي هذه الذكرى باش ما تنساش الدوار نتاعنا. سيد الوزير عندي سؤال، انا نسال سيد الوزير عندي سؤال. تفضل. وراه مدوخ لي راسي بزاف وكل راهم دايخين. تفضل لها. كيفاش واحد السيد سرق البترول من حاسي مسعود، كيف قدر يديه؟ نعرفوا الحاج، نعرفوا. بلع فمك. نعرفوا. سمعنا قلنا قالوا لنا بلي البترول تاعنا راح وداوه بعد باصيني سمات البترول راح، حنا ما عندنا لا غاز لا والو. انت سيد الوزير مادام راك في الحكومة قول لنا كيفاش هذه الحكاية، هذا الناس كل راهي سامعه، الشعب كل راه مرمر. درنا عليها مشاورات وحكايات واجتماعات و des tables rondes وكلش عاد بالويفي، حتى السرقة عدت بالويفي يا الحاج. يعني درني في جيريكا. سيد الوزير درك نقولوا الصح، est-ce que قادرين تديروا لنا هذيك تاع يشعل الضوء؟ bien sûr. لا انت ترمش والله ترمش يشعل. كيما هذا اما هذا درني électricité بعينه حب يقول حق. سما راح يديروا لنا الضوء نرمشوا والغاز كيفاه نتنفسوا واقيل يشعل. سؤال على الغاز مع الوزير. مسخروا بينا. سوفلي يشعل. مسخروا بينا. تستنشق. سؤال حول الغاز مع الوزير، احنا بلاد الغاز من الفاتورة تجي غالية للمواطن، كيفاش تفسروا هذه الظاهرة؟ هذا هو السؤال في محله الاجابة بعد تشاور. طرحتوا في عده table ronde وعده ما تزيدش طرح. ما ترجعش table ronde، خليك من table ronde، اطلق direct table direct. نقصوا les ampoules في الدار، نقصي les ampoules في table ronde. واش نقصوا les ampoules سيد الوزير؟ سيد الوزير انتم كي تقولوا انا يدوخوني تقول طلع طرحنا في الطابله طرح، راكم تدومنوا في الحكومة والله. واش سيد الوزير؟ تبان راكم حاكمين الطابله وتلعبوا الدومين، كل خطره طرحناها في الطاولة طرحناها في الطاولة، راكم تدومنوا. هيا اخرجوا للميدان شوفوا جزائريتنا. ديرونا groupe. سبحان الله. سيد الوزير والظاهرة تاع الطريق لازم نشوفوا الضوء مشعل برا، حنا في ديورنا ما كاش électricité. هذه ثاني ان شاء الله نشريو طاولة اكبر من الطاولة. سيد الوزير، قاعدين للطاوله ان شاء الله نطرحوها هذه. سيد الوزير رانا عام complet عايشين في المولود، نظلوا بالشمع، ديروا لنا حل. عنده الحق ما يمكنش يا سيدي. الشعب كله هنا، والشعب اعطونا الغاز اعطونا الغاز اعطونا الغاز اعطونا الغاز اعطونا الغاز اعطونا الغاز، راح طلع لنا الغاز، اعطونا الغاز، راح طلع لنا الغاز، اعطونا الغاز، راح طلع لنا الغاز، طلع لنا الغاز. بهذه المناسبة الكبيرة سيد الوزير احنا اتفقنا في الدوار تاعنا رايحين نهدوا لك هذه القرعة تاع الغاز، هذه لازم تديرها فوق الوزارة، هذه لازم تديرها فوق الوزارة باش تعرف الشعب باللي راه مغبون. ربطها ال garde corps تاعو، عطيوها له اهديوها له، يديها معاه للوزارة. تفضل خويا. شكرا. اديها معاه، وصلوه مع سيد الوزير، وصلوه معاه، حطهم في الوزارة وشفع علينا باللي رانا في ميزانية. اعطونا الغاز، اعطونا الغاز، اعطونا الغاز.